غدانا جاهز بالعافية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، الله يسعد أيامكم كل خير. أنا موجود في منطقة الباحة وبالتحديد في محافظة بلجرشي. منطقة الباحة بشكل عام هي واحدة من المناطق اللي في المملكة العربية السعودية تقدر تحقق الاكتفاء الذاتي. عشان كذا أنا اليوم بحاول أطلع وأجيب أشياء من منتوجات المنطقة وأحاول أصنع من الأشياء هذه الطبيعية اللي تنزرع ومتواجدة في المنطقة، أصنع منها وجبة متكاملة. أول شيء بنحتاجه هنا الدجاج، والدجاج أكيد من دجاج المنطقة في واحدة من مزارع المنطقة. الشيء الثاني اللي نحتاجه مصدر طبيعي للماء، وجعلنا من الماء كل شيء حي، لأن الماء مهم في حياة أي شيء. عشان كذا بنحاول نلاقي مصدر طبيعي وناخذ منه ماء. من الأشياء المهمة اللي كانوا يعتمدون عليها في المنطقة اللي هي الحبوب، يصنعون منها الخبز، يصنعون منها العصير والدغابيس وغيرها من الأشياء الرئيسية. وصلنا واحدة من المزارع الجميلة اللي فيها من خيرات المنطقة، طماطم، خيار، فواكه، كل شيء موجود. بناخذ الشيء اللي نحتاجه في غدانا ونطلع على طول على موقعنا ونبدأ الطبخ. بسم الله. وبعد ما جمعنا أغراضنا كاملة من خيرات المنطقة، جينا لهذا المكان الجميل، ولعنا النار وجاهزين إن شاء الله عشان نطبخ الغداء.
أنا الصراحة ما أشوف شيء، يعني ما أدري الطريق كيف نخرج من الوادي، ولكن بنمشي على بركة الله. إذا قابلنا طريق مسدود هذا مقفل صح؟ ايوه نرجع يسار نشوف طريق غيره. هذا درب صح؟ ايوه استودعنا الله أمورنا.